2 1. أنا سلوى عبد الله، أنا فلسطينية، جوزي لبناني. نحن 4 بنات بالبيت، 3 صبيان. جوزي كثير بدعمني بالحياة. بدعمها لأنه لازم تبلش تحط إجرها على الأرض وتبلش تسمع صوتها وتنشهر إذا فيها. جنم بيعك وبوشتو ضيعنا ضيعنا القلب ببيروت. كنا صغار، كان في حروب كتير، فتنقلنا كتير من بلبنان من منطقة لمنطقة. وبعدين خسرت خيي مروان وخيي ناصر، ماتوا بالحرب. بعدين توفى بيي. بيعني لي كل شيء، كل شيء بيعني لي بيي. صعبة تفقدي حدا بخصك، يعني حدا من عندك ببيتك، صعبة. صوتك شغلك شغلك. يا حلو يا مسليني اللي بنار الهجر كويني. يا حلو يا مسليني اللي بنار الهجر كويني. املى المدام يا جميل واسقيني يا عين من كتر شوقك ما بنام. يا حلو يا مسليني اللي بنار الهجر كويني. املى المدام يا جميل واسقيني يا عين من كتر شوقي عليك ما بنام. لرميلك حالي ومن الشباك.